طولي بالك خالتي، طولي بالك. شمس امي، شمس بامان خالتي. شو القصة عبود؟ شوفت عينك مختار، شوفت عينك. أعوذ بالله، شو عم تعمل لك عم قوم واقف على حيلك. شو عم تعمل؟ سترت عرضي، الله يستر عرضك. ما بعرف كيف بدي كافيك يا عبود. فضلك سابق أبو دياب، ليش هيك عم تساوي؟ بعدين أنا إذا بقدم روحي قدام منك ما بكافيك، صرت منفذني من الموت مرتين وهذا واجبي. بعدين لازم تتذكر إنه عرضك من عرضي. طول بالك عمي أبو دياب، وحميد ربك إني وصلت بالوقت المناسب قبل ما يصير شيء ويآذوها والعياذ بالله. الحمد لله، الحمد لله. وهلا هذا القرف شلون بدنا نخلص منه؟ هلا ما فينا نعمل شيء. بعد المغرب بكونوا الناس كلها ببيوتهم، بناخذوا لهالكلاب وبندفنهم بشي قرنة. في شيء؟ لا ما في شيء. شيل من هون، شيل من هون، يلا. تعال شيل من هون. اطلع مختار، اطلع. الا ان شاء الله على جهنم يا كلاب. يا تعرف مختار انه هالكلاب كانوا لاحقينك من عند الصبحيات لحتى عرفوا بمطرحي؟ مزبوط والله يا عبود، كان في ببالهم بال، بس الحمد لله ما زبطت معهم، والا كنت رحت فيها انا. كتر خيرك يا عبود، والله لو ما انت كان صار شرفي بالاراضي. خلصنا مختار، قلنا لك شرفك شرفنا وعرضك عرضنا ولو. والله بعرف، والاندال اكلوا نصيبهم. يا الله ما أحلاك يا شمس. خلو بقدر أخطبك من أبوكي، لك أنا الله وكيلك ما شفت حرمي بجمالك. تبارك الخالق فيما خلق. الله يكشف الحي على أهون سبب لحتى لي وأخطبك من أبوكي قبل ما تطيري من بين إيدي. الله يحميك يا عبود، الله يحميك مثل ما حميتني. لك تموت وتخ رجال من بعدك يا زينتهم. يا ترى أنا واقعة بقلبك مثل ما أنت أخذت لي قلبي وعقلي؟ شو عبود؟ شايف ايدك خافة على الفرنساوي. لك لا والله يا مختار، لا خافة ولا شيء، بس مثل ما بتعرف الدنيا رمضان، الله وكيلك ايدي ورجلي مربطين. مزبوط. ايه عبود، بدي اقول لك شغله. قل لي مختار. انت ما تجوزت لهلا؟ لا والله يا ابو دياب لهلا ما تجوزت، ليش عم تسأل؟ ما عم تفكر انك تتجوز؟ شلون؟ مختار شو بدي اتجوز يعني وانت بتعرف وضعي؟ ليش شو وضعك؟ شيء شبه انا مختار؟ مو انت ادرى الناس، مطلوب انا ومحكوم اعدام وملاحق، بعدين انا مين بده يقبل فيني؟ بتلاقي، اذا دورت بتلاقي، بس لا تبعد انت وعم تدور. ها؟ الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، بلش يبين الحقايق واهل الحارة عرفوا اني مظلوم بهي القصة. يا رب يا رب، امتى بدك تبين الحقيقة الكبيرة وتبين لأهل حارتي انه مو انا اللي قتلت الزعيم ابو شكري؟ يا رب بين الحقيقة لارجع لحارتي واهلي وناسي، واقدر اتجوز انا وشمس واقعد ببيتي. يا رب مالي غيرك يا رب. عمي ابو دياب، في الي عند منك طلب. انت ما بتطلب عبود، انت بتأمر امر. تفضل الشاي. الله يسلم ايديك. انت شو رايك فيني؟ ولو لك عبود، هي بدها سؤال؟ كرامه للنبي مختار، جاوبني على قد سؤالي، انت شو رايك فيي؟ عليم الله انت زينة رجال الشام، وانا بحياتي ما شفت لا بمراجلك ولا بزقرتيتك. الله محيي اصلك مختار. مشان هيك انا جاي لعندك بدي اطلب منك طلب، وبتمنى ما تردني خايب. انت بتأمر عبود، قل لي شو بدك؟ انا بدي اطلب ايد المستورة بنتك على سنة الله ورسوله. شوف مختار، انا بعرف انه وضعي ما بيسمح لي اني اخطب واتجوز، بس انا زلمة مربى منيح، ما تعودت غير ادخل البيوت من ابوابها، وانا بصراحة عيني وقعت على المستورة بنتك، وصرت فكر فيها ليل نهار. مشان ما يكون هذا التفكير حرام، جيت لعند منك وعم بخطبها رسمي. ليك مختار، أنا بعرف وبرجع بقول لك أنا لا خرجي جواز ولا خطبة، وخصوصي إنه أنا بعيد عن أهلي وعن حارتي ومحكوم إعدام. لا تكمل عبود، يا عليم الله لو فتلت الدنيا كلها ما رح لاقي لبنتي رجال مثلك. يعني موافق مختار؟ أنا موافق، بس لآخذ رأي البنت وبكرة برد لها خبر. إيه شو عليه مختار، حقه واجب، مش كان المستورة وافقت إن شاء الله. هلا بنخليها خطبة، بس تبين الحقايق نحكي بجواز. اتكل على رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله يا ربي، وأخيراً خطبني.